أنا مش عايزة أتخطب وأبقى لابسة دبلة وخلاص، أنا محتاجة حد يجي يطمني ويطمني إن اللي جاي كله خير ويديني أمل في الحياة، حد أحس دايماً إنه موجود في حياتي وأحكي له الوحش قبل الحلو، يفضل يسمعني حتى لو الكلام تافه، يقدر كل تفصيلة حتى لو صغيرة موجودة فيا، حد يشوف عيوبي قبل مميزاتي ويبقى متقبلها، حد أحس معاه بالأمان والإطمئنان، حد يشتري دايما خاطري وما هونش عليه، حد يبقى معايا طول اليوم وكل يوم ويشوفني من جوه، حد لو حصل أي مشكلة بسيطة كده يبقى عارف إني مقصودش ومقصودش إن أنا زعله، ودايما يبقى متأكد إن الغلط عمره ما كان مني، حد يفضل مصدقني وما يكدبنيش، حد ما يملش مني ويعرف ان انا جوايا طفلة بتحب التغيير، حد لو ظهر قدامه نقط ضعفي بدون قصد مني يفضل مقدرها ويحافظ عليها وما يجيش عليا في يوم، حد مكتفي بيا وقد الوعود اللي وعدها في لحظة حب حسها، حد ما يقعدش يكرر في عيوبي لان انا حافظها صم، عايز تغيرني غيرني للأحسن بس بالحب، حد ما يتغيرش ويفضل حاططني في أول أولوياته، حد يحوط عليا ويعيشني الأيام اللي ما عشتهاش، حد بالأمانة يخليني أشكر ربنا دايما على وجوده في حياتي، حد يتقال عليه ده رزق من عند ربنا ليا بجد وأحمد ربنا دايما عليه، كلنا بنبقى محتاجين ده، كل بنت مفيش بنت في الدنيا مش محتاجة ده، فمحدش يقول هتلاقي فين كل الكلام ده، مفيش حد بيعمل الكلام دوت دلوقتي، لا في بس ده الشخص اللي بيحب بجد، وربنا يوعدنا كلنا بالشخص اللي يحبنا بجد ويراعي ربنا فينا.